السلام عليكم. اليوم جيت نشرح لكم الكور ديال لي نومبر ريلاتيف. نورمالمون هاد الكور ديال دوزيام اني كوليج. كور ساهل، خصكم تردوا فيه البال لي سين، باسكو الحاجه الجديده اللي كتدخل فيه سي لي سين، لو سين موان اي لو سين بلوس. نبداو بنومبر بوزيتيف. بالنسبه لي نومبر بوزيتيف في هاد الكور شنو هما لي نومبر اللي سون سين، c'est-à-dire 1 2 3 etc. ولا كيكون حداهم 1 بلس 1 بلس 2 بلس 3 etc. C'est clair ce qui fait les opérations اللي كيكونوا عندكم في les exercices, soit le signe ما كيكونش c'est-à-dire positif, soit كتكون plus كيكون حتى هو positif. بالنسبه لي نومبر نيجاتيف هما لي نومبر اللي كيكونوا حداهم ان سين موان، موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 etc. صافي سي كلير. تري بيان. ندوزو لي زوبيراسيون ديال سوستراكسيون ديال لاديسيون ديال هاد لي نومبر اللي هما ريلاتيف. داكوغ. دونك نديرو اكزامبل وناخدو في هاد ليكزارسيس بروميير كا اللي هو 3 بلس 4 بلس 3 بلس 4. داكوغ. ليكزامبل الثاني غادي يكون هو موان 5 بلس 6. ليكزامبل الثالث هو هذا موان 4 موان، نديرو هادو لي بارونتيز، بلس 3. اكزامبل 4 نديرو موان 10 بلس موان 4. نديرو لا كوريكسيون ديال بروميير كا. بلس 3 بلس 4 هي لوبيراسيون قديمه اللي كنتو كتعرفوا اللي هي عمليه الزائد. دونك 3 زائد 4 اتيغال 7. هنايا دخلنا لو سين موان في النومبر الاولاني. هانتوما غتشوفوا كيفاش نديروا الريزولطا ديالو. فاش يكون عندنا دو نومبر، واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف، كنديروا لا سوستراكسيون ديما لا سوستراكسيون، يعني عمليه الناقص. دونك 5 زائد 6 غتولي نحيدو بعدا لي بارونتيز ديال الاولى، ناقص 5 الزائد مع الزائد كيولي زائد 6. غادي نديرو سوستراكسيون 5 ناقص 6 هي 1، ولكن مازال ما ساليتش واش الريزولطا غتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. غادي نشوف لو سين موان واش حدا لو نومبر لو بلو غران ولا لو نومبر لو بلو بوتي. puisque le signe moins حدا le nombre le plus petit, donc le résultat غتكون positif. فاش كتكون le signe moins حدا le nombre le plus grand, le résultat كتكون négatif. D'accord? Très bien. On passe le troisième cas. Moins 4 moins plus 3. أول حاجة كندير كنسامبليفي، كنحيد لي بارونتيز باش ما ندوخش. Moins 4 le moins مع plus ça devient moins 3. Moins 4 moins 3 ما كنديرش لا سوستراكسيون فاش كيكونوا دو سين موان حدا لي نومبر، كندير لاديسيون. دونك كندير عمليه الزائد. دونك 4 بلس 3 ça donne 7. puisque بجبيهم فيهم لو سين موان اوتوماتيكمون الريزولطا فينال غتكون نيجاتيف. داكوغ. دونك اون باس للكاتريام اكزامبل. moins 10 plus moins 4. دونك ديما كنبداو بسامبليفيكاسيون. البلس مع الموان كتولي موان 4. دونك الريزولطا شنو هي؟ moins 10 moins 4. puisque كاين الموان هنا وكاين الموان هنا غادي نديرو لاديسيون. 10 بلس 4 اللي هي 14. بجوج بيهم فيهم لو سين موان اوتوماتيكمون الريزولطا غتكون نيجاتيف. ندير لكم ريكاب باش تعرفوا كيفاش تخدموا هاد لي سين. فاش يكون عندي دو نومبر لاديسيون de deux nombres positifs, j'additionne
résultat positif. كالأول. Additionner. Deux nombres négatifs. J'additionne. Et le résultat sera négatif parce que les deux nombres ont le signe moins. Additionner un nombre négatif avec un nombre positif. خدت شويه بديت كنخربقوا لكم. انا غادي نولي ناخذ une autre page ونكمل لكم. Donc additionner un nombre négatif avec un nombre positif. كندير la soustraction. ما كنديرش l'addition, كندير la soustraction. Mais le résultat reste négatif si le signe moins est à côté du nombre le plus grand. Exemple, moins 6 plus 4. On va dire la soustraction. Il y a 2. Puisque le signe moins à côté du nombre le plus grand, le résultat sera négatif. Positif. Si le signe moins à côté du nombre le plus petit. Exemple, moins 5 plus 10. Je vais soustraire, donc on va dire 10 moins 5, il y a 5. Le signe moins à côté du nombre le plus petit, donc le résultat sera positif. D'accord? نتمنى نكون شرحت لكم مزيان هذا الكور هذا. دابا ندير لكم واحد لا فيديو واحده اخرى تكون فيها غير لي زيكزارسيس ونخدموا لي ديفيرون كا ديكزارسيس. نتمنى لكم التوفيق في الباركور ديالكم اي بون كوراج.